بحث نائب رئيس مجلس القيادة الرئاسي رئيس المكتب السياسي للمقاومة الوطنية طارق صالح مع السفير الأمريكي لدى اليمن ستيفن فاجن تطورات الوضع العسكري في البحر الأحمر وجهود الأمم المتحدة لإرساء مشروع خارطة الطريق لحل الأزمة اليمنية. وفي اتصال مرئي أجره السفير الأمريكي بنائب رئيس مجلس القيادة الرئاسي طارق صالح، استعرض الجانبان مستجدات الأحداث في المنطقة والأوضاع العسكرية جنوب البحر. أكد فاجن دعم بلاده لجهود المبعوث الأممي إلى اليمن لتحقيق سلام شامل يضمن تحقيق المطالب المشروعة للشعب اليمني.